ما هي طريقة تجفيف الطماطم؟ راح تقهرنا، نجيبها من السوق يومان وتخمج. ها ها ها. شكرا لك أختي الكريمة على هذا السؤال الجميل. الآن مو وقت تجفيف الطماطم، ولكن وقت أكل الطماطم المجفف. أما بالنسبة من وين نجيبها، أو من السوق لو من المزرعة، أكيد من المزرعة أحسن من البستان، تكون خالية من المواد الكيميائية، عضوية أو organic مثل ما يقولوها بال English. ولو من السوق، إذا تعرفين مزارعين يجيبون الطماطم إلى السوق، تقدرين تشتريها من عندهم، تجيبيها للبيت، تغسليها زين، تقطعيها، تخلين ملح وتخليها بالشمس، وراح تصير كيف ما تريدين هكذا.